بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان الله رب العرش العظيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله ربي وارحمني. أستغفر الله وأسأله التوبة. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. سبحانه وتبارك الله رب العرش الكريم. سبحان الله العظيم وبحمده. يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. سبحان الله رب العرش العظيم. اللهم عندك أحتسب مصيبتي فاجرني فيها وأبدلني منها خيرا. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. يا مسبب الأسباب حسبنا الله ونعم الوكيل. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت. يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك
والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. اللهم رب هذه الدعوة القائمة والصلوات النافعة صل على محمد وارض عني رضا لا تسخط بعده أبدا. اللهم اجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك على سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين سيدنا محمد عبدك ورسولك إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المصطفى وعلى آله وسلم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم ربنا وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربي إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني يكن من الخاسرين. ربي أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. صلى الله على سيدنا محمد. يا حنان يا منان يا حل المشكلات ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. يا ذا الجلال والإكرام. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب. يا الله يا الله يا عزيز يا جبار يا متكبر.
يا الله يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. يا مسبب الأسباب يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان الله رب العرش العظيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله ربي وارحمني. أستغفر الله وأسأله التوبة. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. سبحانه وتبارك الله رب العرش الكريم. سبحان الله العظيم وبحمده. يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. سبحان الله رب العرش العظيم. اللهم عندك أحتسب مصيبتي فاجرني فيها وابدلني منها خيرا. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم
ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. يا مسبب الأسباب حسبنا الله ونعم الوكيل. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. اللهم رب هذه الدعوة القائمة والصلوات النافعة صل على محمد وارض عني رضا لا تسخط بعده أبدا. اللهم اجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك على سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين سيدنا محمد عبدك ورسولك إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المصطفى وعلى آله وسلم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين اللهم ربنا وارزقنا وأنت خير الرازقين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني يكن من الخاسرين ربي أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين صلى الله على سيدنا محمد يا حنان يا منان يا حل المشكلات ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا ذا الجلال والإكرام يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا عزيز يا جبار يا متكبر يا الله يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم يا مسبب الأسباب يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.